راكم مراضيين بزاف لما جربتوش هذه المسكوته اللي غارقة بالشيكولا، تجي بزاف بنينه وما فيهاش مقادير تاع شيكولا بزاف. سما عندكم غير حاجة برك رايحين ديروا بها هذه المسكوته تاع الشيكولا وتجي غارقة، تقولوا راهي فيها غير الشيكولا، وهي مقادير ساهله ومضبوطه. نحتاجو كاس ونص تاع حليب، كاس تاع سكر عادي، كاس تاع زيت، وكاس تاع كاكاو يكون بني النوعية تاعو مليحة. لكن الكاكاو تاعكم النوعية تاعو مليحة هو بنين، المسكوته تاعكم راح تجي اروع ما كاين. الكاكاو هو اللي رايح يتحكم لكم في هذه المسكوته. رايحين نخلطوا هذو المقادير اللي حطيناهم في طاس mixeur ولا حتى في l'hachoir راهي تنجح لكم. بعد ما تخلطوا هذو المقادير وتجانسوا البنات، رايحة نزيد لهم 4 حبات بيض. انا حسب ال moule تاعي درت 4 حبات بيض. زدت خلطت هذو المقادير مليحة حتى يتجانسوا في البرا، وزدت لهم لهنا حطيت الخليط تاعي في طابسي. رايحة نزيد له 2 كيسان تاع فرينه و2 باكيات تاع خميره الحلويات. نخلط حتى نوصل القوام تاع المسكوته، نخلط غير بال fouet كيما راه موضح في الفيديو، يجي هبل. يعطيكم رقم 8 كي ترسموا رقم 8 سما راكم تحصلتوا على اروع خليط يجي هبل يا البنات. هذا هو ال moule تاعي، دهنته بالزبده رشيته بالفرينه، ورايحه نحط فيه الخليط تاعي تاع المسكوته بهذه الطريقة. نحطه يطيب على 180 درجه. نتاكدوا من المسكوته بواسطة عود خشب ولا موس انه طابت المسكوته تاعنا مليح من الداخل، نخليوها تبرد. شفتوا هذاك الخليط البنات اللي بقى لي في طاس mixeur، زدت له ربع كاس تاع حليب برك وخلطته مليح، ورايحه نحتفظ به. دوك نقول لكم واش ديروا به. لهنا المسكوته تاعي بعد ما طابت خليتها بردت شوية ونحيتها بكل سهولة البنات، وشوفوا هذيك النتيجة اللي تحصلت عليها. شوفوا لهنا المسكوته هذه ما تقولهاش مسكوته، قولها غيمة يا البنات. جات خفيفة خفيفة وهشيشه ريشه يا البنات، جات تهبل. شوفوا هذيك المسكوته اللي تحصلت عليها. لهنا رايحة نشرب هذيك المسكوته بهذه الطريقة كما راه موضح في الفيديو، بهذاك الحليب اللي كنا خلطناه بالخليط اللي بقالنا في طاس mixeur، هذاك هو اللي رايحة نشرب به المسكوته تاعي. لهنا البنات كنت ذوبت 100 غرام تاع شيكولا بالحليب، وزدت لها هذاك الخليط تاع الكاس اللي خليته مرة الاولى. رايحة نخلطه مع هذيك الشيكولا، ومن بعد رايحة نديرها كصوص فوق المسكوته تاعي. وقولوا لي البنات من واش عطيتكم المقادير برك راهي لحقتكم البنه تاعها تجي غارقة بالشيكولا البنات. هذه المسكوته تتحط منها تتكل منها، ما تبقى منها حتى morceau من كثر البنه والخفه والتشرب اللي فيها. surtout اللي محبوش المسكوته هذيك الحاشفه ولا الناشفه، هذه المسكوته راهي تجي هي بالذات تجي كلي غيمة. وزيد شربتها وزيد هذيك الصوص شيكولا ما تنشفش كامل. واش نحكي لكم على البنه تاعها. شوفوا الخفة البنات كي راني نقسم فيها راهي تبان من الفيديو وروعه يا البنات. ما تراطيوش هذه الوصفة، القهوة العصر ابن منها واخف منها ما كانش يا البنات، تجي خفيفة وهشيشه ريشه يا البنات كيما راه موضح في الفيديو. البنات ما راطيت عليكم حتى حاجة، من كثر الهشاشه تاعها ما تقدروش حتى تحكموها بالفرشيطه. قنبلة في البنه وفي الهشاشه وفي الخفة. ما تنساوش تجربوها وتبعثوا لي تطبيقاتكم. هذه هي الوصفة تاعنا في الأخير، نتمنى إن شاء الله تكون نالت إعجابكم. ما تنسوناش بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس هكذا بيوصلكم كل جديد على قناتي. j'aime أو commentaire و partage لحباباتكم وصحاباتكم، وما بقى لي غير نقول لكم بسلامة في الفيديو الجاي إن شاء الله.